بالحلقة الجاية. بترجاك إذا راقب أستور تحركاته ولقاني رح يقتلني، ما بقدر استخف بيلي فيه يعمله. كيف معقول يتصرف بيا لأنا؟ كثير منيح باوتيستا انك بعدت عائلتك، لانه كان رح يخلص منها. قلوب تائهة، من الاثنين للسبت 6 المساء على الجديد.